السلام عليكم. ده الجزء التاني من الفيديو بتاع الزيوت. والجزء الاولاني كان في ناس بتسألني على موضوع الزيوت التخليقية والزيوت المعدنية، والزيت التقيل احسن من الزيت الخفيف. فانا في الفيديو يا جماعة هتكلم معاكم بشفافية بخصوص الزيوت. اول معلومة هنقولها النهاردة ان الزيت التقيل يا جماعة بيحمل على ترمبة الزيت، وكل عربية بيكون لها مجاري مختلفة للتزييت. فعشان كده لازم نصحح مفهوم اللي عند الناس او عند بعض الناس ان الزيت التقيل مش احسن من الزيت الخفيف. ولازم عشان نستخدم كل زيت لازم نعرف الخصائص بتاعته وانواعه ودوره في المحرك. اول حاجة هنتكلم عليها ان الزيوت نوعين. في زيوت معدنية وفي زيوت تخليقية. مع المعدنية عندنا زي الزيوت اللي هي ال5000، 15W50 و20W50. الزيوت التخليقية دي يعتبر أحسن أنواع الزيوت، وعندنا منها اللي هي ال5W30 وال5W40 وال0W20 وال0W30. كل الزيوت دي تخليقية ومفيش قلق منها على المحرك نهائي. أهم حاجة بس إن أنت تتأكد من مصدر الزيت أثناء الشراء. وكان في ناس بتسألني كتير بخصوص الرموز اللي هي بتبقى موجودة على علب الزيت، اللي هي ال5W اللي هي قبل الدبلو واللي هي بعد الدبلو. ال5W ديت اللي هي بتبقى موجودة في الأول أو بتبقى 0W أو 10W، هي لزوجة الزيت في الطقس البارد عند تشغيل الماكينة. يعني ايه؟ لو بنشوف لزوجة الزيت، كل ما كان الزيت خفيف كل ما كان سرعة انتشاره والعربية باردة بيكون أفضل. واللي بعد الدبليو دي لزوجة الزيت عند درجة حرارة عالية. يعني كل ما زاد الرقم كان بيبقى افضل للحفاظ على المحرك في درجات الحرارة العالية. يعني انت عندك ال30 مناسب لحد درجة 30-35، او ال40 برضو بيبقى مناسب لحد درجة 40-35 ل40. والسؤال التاني، ليه بنستخدم اول 100,000 لزوجة 5W30 او بنستخدم لزوجة خفيفة؟ معظم توكيلات السيارات بتبقى طالبة اللزوجة الخفيفة اللي هي زي 5W30 أو 0W30 في أول 100,000، وبعد 100,000 احنا بنتقل اللزوجة مثلا 5W40. دي معظم التوكيلات كلها بتستخدم اللزوجات ديت. فنحاول يعني زي ما الكتالوج بيقول أو زي التوكيلات ما بنقول، نسمع الكلام اللي هو المصنع ونحترم الصانع، وما نحاولش نجود، ما نحطش زيت تقيل في العربيات الجديدة. الزيوت التقيلة دي احنا بنتجه لها في وقت لما الشمبر بيخف او لما الماكينة بيبقى معدي عليها اكتر من 15 سنة. في سؤال تالت كان ناس كتير كانت بتسأله بخصوص اللي هو الزيوت المخصصة لماكينات بيجو. احنا التوكيل عندنا بيستخدم موبل الاخضر اللي هو 5W30، وده راجع لكان قرار جا من بيجو فرنسا. قالوا لك يا جماعة امنعوا استخدام زيت توتال واستخدموا زيت موبل الاخضر كبديل. وحتى الناس سألت ازاي شركة يعني زي بيجو فرنسا وتوتال ازاي يقولك اقفلوا التعامل، الاتنين فرنسيين ازاي اقفلوا التعامل والكلام طلع قالك اللي هو مش مناسب مع معيار اللي هو الBSE. بعدها شركة توتال جت قعدت تعدل في مواصفات الزيت بتاعتها عشان يتناسب مع مواصفات الBSE، وكان قعد فترة طويلة قوي بيترفض لحد ما توتال عملت اصدار واعتبرته بديل لموبل الاخضر اللي هو الزيت موبل الاخضر اسمه توتال كوارتز. اللي هو المعلومات بتاعته ال5W30. بس التوكيلات عندنا برضو دماغها اللي هي هم بيستخدموا برضو موبل الاخضر وما بيثقوش في زيوت تانية. وبرضو خد اللي هو التوتال ده خد نفس كود الموافقة بتاع الBSE، والرقم بتاعه هو لو انت حبيت تدور عليه في النت. ده بالنسبة تالت سؤال. نيجي بقى للسؤال اللي هو يا جماعة احنا هنستخدم 10W30 امتى ونستخدم 10W40 امتى؟ 10W30 تستخدمه لو انت العربية بدأت اسمه ده، لو انت العربية دي بتستخدمها لأغراض تجارية، بتحمل فيها أوزان أو أجواء الحارة فوق 35 درجة وبتتحرك بالعربية كتير، فال10W30 مناسب ليك جدا. ال10W40 لو انت المكنة عندك فيها نسبة تبخير، كنت بتستخدم 5W30 والمكنة قدمت معاك، يعني الموديلات اللي هي 2008 لحد 2010 او قبل 2008،
ممكن تستخدم لزوجة ومش عايز تستخدم الزيوت المعدنية، تقدر تستخدم اللي هو ال10W40. ونيجي بقى نتكلم على السؤال الأخير اللي هو زيوت 20W50 و15W50، اللي هي زيوت ال5000 امتى نستخدمها؟ والله الزيوت دي يا جماعة احنا بنستخدمها في حالة بنستخدمهاش اولا في العربيات الزيرو، بنستخدمها مع العربيات اللي هي بتحس اللي في نقص فيها، او العربيات الماكينات القديمة اللي عدى عليها اكتر من 15 سنة. درجة لزوجتها للأسف عالية جدا. وكان في سؤال كان واحد بيسألهولي، قال لي احنا دلوقتي في السوق زيوت شيل، في برضه لزوجة 20W50، في منها 3000 وفي منها 5000. بالنسبة لزيوت اللي هي 3000 دي زيوت أحادية الدرجة، انت بتستخدمها مع العربيات القديمة للماكينات القديمة، ما بنستخدمهاش في الماكينات اللي هي اللي يعتبر حديثة يعني. بنستخدمها في الماكينات اللي هي زي العربيات مثلا 128، العربيات اللي هي عدى عليها ممكن 20 سنة او حاجة و20 سنة، نستخدم فيها اللي هو الأحادي الدرجة دوت اللي هو الزيت 3000. بس لو انت في مقدرتك تستخدم شيل الاصفر، فاستخدم اللي هو الشيل الاصفر، ما تستخدمش الزيت الأحادي الدرجة ده الا لو انت العربية مثلا كان فيها مشكلة، او انت بتعمل عمرة في الماكينة وحابب اللي انت العربية تفضل دايرة فترة، استخدم شيل الاحمر. لو المكنة طول ما هي كويسة خليك على شيل الاصفر، ده بالنسبة للعربيات القديمة. وبخصوص الناس اللي هي بتتقل لزوجة الزيت، يا جماعة احنا بنتقل لزوجة الزيت ده كحل مؤقت لحد ما العربية تخلص الإصلاح فيها، وبعد كده بترجع للزوجة الطبيعية اللي هي الزيوت التخليقية اللي هي 10W40، أو حسب اللي هو مكتوب في الكتالوج بتاع العربية بتاعته. لو عندك أي استفسار بخصوص زيوت العربيات أو أي نوع، أو حبيت تسألني في أي حاجة بخصوص زيوت العربيات، تقدر تسيبولي في كومنت وأنا هحاول أرد عليكم في أسرع وقت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.